السلام عليكم. مرحبا بكم فيديو جديد في شيوات السباعي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم تحضير مركز ديال عصير الحامض او السيترون. في هذا الفيديو غادي تشوفوا كيفاش غادي نسمو. غادي ندير ليه واحد التنسيمه طبيعيه في المذاق ديالو ومنعش، والبقايا ديالو ما كنرميوهمش حتى هما. غادي تتابعوا معايا كيفاش غادي نوظفوهم وكيفاش غادي نحتفظوا به مدة طويلة، لان هاد الكمية اللي غادي ندير غادي تكون كثيرة، خصنا نحتفظوا بها مدة طويلة. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. وما تنساونيش بلي لايك، واللي عاد اكتشف القناة يدير اشتراك معايا ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. دابا هو الحامض باش غادي نحضر هاد المركز. اول حاجه كنشوفوا الحامض نوع جيد كيكون فيه الماء وكتكون القشره ديالو صفراء. عندي هنايا 5 كيلو نتاع الحامض، غسلته وخليته تنشف من الماء. هانتوما كما كتشوفوا الحامض خصو يكون زوين من نوع جيد باش يجينا المركز ديالو زوين. دابا ان شاء الله غادي ندوزو لطريقه التحضير. تابعوا معايا الفيديو. هانتوما كما كتشوفوا هاد القشره ديالو نقيه صفراء. غادي نبدا نحك ليه غير ديك القشره نتاعو الرقيقه هي اللي غادي نحك. ما ديك البطعه البيضاء ما كنقيسوهاش حتى تكون شويه مره. تنبقى نحك وكندور الحامضه في يدي باش نحك غير القشره الرقيقه، ما نقيش ديك البيضاء. كنبقى هكا مستمره. هاد العواصر راه كينفعونا. دابا ان شاء الله جاي وقت الصيف حال سخون وحتى رمضان كنحتاجوهم ليه. وكما كنقولوا الا كنا محضرين شي حاجه بيدينا كتكون حسن. العواصر ما كنستغناوش عليهم في الحال السخون، كنبغيوهم يكونوا عندنا. دابا ان شاء الله من هنا للقدام غادي ندير القناه عواصر اخرى حيت كنحتاجوهم فاش تيكون الحال سخون. دابا ها هي الحامضه كلها حكيتها، حيت لها ديك القشره، حيت هاد القشره هي اللي بغينا، هي اللي عندنا بها الغرض، هي اللي كتجيب هاد المركز ديال العصير ديال الحامض كتجيبو زوين. ما نقول لكمش على مذاق تيكون فيه. تابعوني خطوه بخطوه في الفيديو غادي تعرفوا الطريقه ديالو، راه كيجي منعش. تنسى لي هاد الكميه اللي عندي. دابا غادي نبدا نعصر. دابا كله حكيت ليه القشره، غادي نبدا دابا نعصر حتى كنعصر هاد الكميه كلها اللي عندي ديال الحامض. واخا شويه كنخدمو هادشي فيه شويه د الوقت، ولكن كينفعنا هادشي. دابا انا اللي غادي نصاوب راه غادي يعطيني كميه كبيره وكتبقى عندنا مده طويله. فين ما بغينا العصير هكا كنجبدو ونديرو. دابا هنا كملتو في التعصار. غادي نديرو في هاد البواطه حيت عندها الغلاقه ديالها. دابا هو ديك القشره اللي حكيت غادي نديرها في البواطه. دابا غادي نزيد عليها، عندي هنايا كيلو نتاع السكر د القلب. ضروري يكون السكر ديال القلب ماشي سكر سنيده. دابا هاد القالب هرستو وعبرت منه كيلو. هاد الطرف دابا كما كتشوفوا ديال القالب راه فيه كيلو. وهذه هي العمليه المهمه فيه. هاد القشره كتحك على هاد القلب حيت السكر ديال القلب تيكون حرش. ما حدنا كنحكو فيها وهي كتطلق ديك المذاق ديالها وفيها بحال الزيت كتكون. لان الا خوينا عليها غير العصير ما درناش لها هاد العمليه بعدا ديال الحكوه على القلب ديال السكر ما كتعطيناش ديك الجوده في هاد المركز اللي غادي نحضروا به. بهاد العصير ديال الحامض الا ما درناش هكا ما كيجيناش في المذاق كما بغينا. دابا غادي نبقى هكا في هاد العمليه كنحكو عليه هاد القشره على الراس نتاع القالب، على هاد الطرف نتاع القلب السكر. هانتوما شفتوا كيفاش ولا راه كنحك. واخا كما كنقول لكم شويه ديال الوقت ولكن راه كيجي رائع. هاد العمليه بعدا بالذات الا ما درناش هكا ما كيجيناش داك المذاق اللي بغينا.
وانا كنتمنى اللي دار هاد المركز ديال العصير د الحامض يرد عليا في التعليق كيفاش جاه. نتوما كما كتشوفوا انا كنحك عليه، راه ما نرصاش حتى ندوز كاع ديك القشره كلها بالحكان باش كتطلق ديك العصاره ديالها، وداك المذاق اللي فيها مجهد الا ما درناش ليها هاد العمليه ما كتطلقوش. مثلا الا درنا غير هكاك السكر ورمينا عليه العصير د الحامض ما كنعطيوش ديك النتيجه اللي بغينا بحال هكا. دابا غادي نعبر الحامض، ها هو كما كتشوفوا، ها قرعه تاع عطرو د العصير دابا د الحامض اللي عصرت عبرت منه. هاد العبار اللي غادي نخوي دابا عبرت منه لترو ونص. ها لترو الاول خويتو، ها نص لترو حتى هو غادي نخويه لترو ونص. دابا هذا اللي درت في هاد الكيلو نتاع السكر. ها هي التنسيمه اللي دويت لكم عليها، هذا النعناع تنسيمه طبيعيه، ومع هاد المذاق ديال هاد القشره د الحامض راه ما نقول لكمش كي تجي هاد التنسيمه ديال النعناع. دابا غادي نخليه شويه يبدا هاد السكر كيتحل فيه، ومره غادي نبدا نحركو، كنبقى نحركو حتى ما كيبقاش هاد السكر، حتى ما تيبقاش هاد السكر نهائيا، كيولي غير سيرو. دابا انا جبدتو من الثلاجه باش تشوفوه كيفاش ولا صافي. ولا دابا كله مطلوق فيه داك السكر د القالب. رديتو البال حتى اللون ديالو شتي كيولى بداك الحكان ديال ديك القشره اللي كنحكوها على القالب نتاع السكر، هي اللي كتعطي هذا اللون. دابا ان شاء الله بقى ليا المرحله الاخرى باش غادي نوجدو هذا المركز ديال عصير الحامض او السيترون. كنتمنى اللي شاف هذا الفيديو يجرب هذا العصير. دابا غادي نديرو يتصفى في هاد الشبكه تكون رقيقه باش يدوز لينا غير الماء، ما يدوز لينا فيه حتى حاجه. غادي نبقى نصفيه ونعطيه شويه د الوقت حتى نساليه كله. هاد المركز راه كيجي زوين، كيجي رائع، وكما كتعرفوا الحامض والفوائد اللي فيه. غادي نبقى نصفيه بهاد الطريقه هكا، تنحركو غير كنحركو ماشي كنحكو في الشبكه، غير كنحرك باش كيدوز داك الماء نتاعو صافي. ها هو دوك البقايا ديالو اللي بقاو في الصفايه اللي باش صفيتو، غادي نديروهم في واحد البواطه تكون عندها الغطايه مسدوده، وغادي نحتفظوا بهم في المجمد فين ما بغينا نحضروا شي حلوه اللي غادي خصنا ليها القشره نتاع الحامض. كنجبدوا منهم غير شويه، راه ما كيتجمدوش حيت حلوين كيبقاو كنقطعوا القياس. بحال مثلا غريبه تاع السميده والكوك تنديروهم فيها، بحال الكيكات، هادو كلهم كيحتاجوا هاد القشره نتاع الحامض. ها هو مركز ديال عصير الحامض، ها هو وجد. انا كنديرو في دوك ديال المجمد، دوك المربعات، كنحتفظ به في شي حاجه هكا. هاد الكارويات كيتجمدوا، وفين ما بغيت وحده كنديرها في كاس كبير. وإلا عبرت باي حاجه عبرت كنزيد 3 ديال الماء. عبرت بقرعه ديال ليطرو نزيد 3 نتاع الماء، عبرت بديال نص لترو عبرت بكاس نزيد 3 نتاع الماء، حيت هو غير مركز كيعطينا واحد الكميه كثيره، وكنحتفظوا به في المجمد. هاد الكارويات هكا ولا كنديروه في شي بواطه كما قلت لكم راه ما كيتجمدش، كيبقى رطب. كتهزي بمعلقه ولا بشي حاجه، كتهزي القياس اللي غادي ديريه في شي حاجه باش غادي تعبريه. الا عبرتي بليترو كما قلت لكم تزيدي 3، عبرتي بنص لترو. هانتوما كما كتشوفوا هاد الضمات درتهم في هذوك ديال المجمد حتى تجمدوا، وكنبدا نخوي في شي بلاستيكات غذائيين هما كيبقى فيهم هو هذاك. فين ما بغينا في الحال سخون كنجبدوه، منها كيعطينا البروده، منها كنخلطوا به. وكنتمنى طريقتي في التحضير ديال هذا المركز ديال عصير الحامض تعجبكم، وبالصحه والراحه.
الى فيديو مقبل ان شاء الله.